يعني اول ما نقول السلام عليكم، اقول لك هاجر، انت ليش مضغوطه من حمود المجروح؟ ترى ماكو هيك بنيه مضغوطه بقدش من حمود المجروح، يعني لان اشعاره حلوة واغانيه حلوة. احنا عندنا حمود المجروح بمحافظة بابل فد شيء عالمي، صيته وصل الكربله. فكذب مثلكم اهالي بغداد، يعني شنو من مضغوطين انتو؟ كارثة. مال ايش بيكم تغارون؟ قلد حمودي، ليش تردون عليه باسلوب مو حلو؟ انت من مسمي الفايبر مالتش حلو بخلقه، انت مالش خلقه؟ وين الاخلاق العالية مالتك؟ عود انت اهل بغداد وقلب العراق، عود انت عاصمة العراق. طاح حظ العراق اذا انت العاصمة مالته، وطاح حظكم اذا انتم قاعدين ببغداد. عيب عليك هاي السوالف المكسره. ترى اذا اكو سرسره واكو ساقطين واكو ملطلطين فهو احنا، فما نقدر نتجاوز على بنيه مو من مستوانا اصلا. فاحب اقول انا اعتذر على التجاوزات طلعا مني، بس انت ضغطتينا حيل. لا تنضغطين من حمودي، ودير بالك من حمودي، ولا تندقين بي اصلا. فاحنا لا نخاف من حزب ولا نخاف من دولة ولا من شرطه، احنا مدوخين الدولة، احنا مدوخين الحكومة. خوش. بعد اكثر، نعم نعم للمقاومة. خلي الضوجه بعد اكثر. خلي يضوج المضغوط. طوط طوط، خلي يضوج المضغوط. طوط طوط، شلون؟ هسه يجيك المضغوط وطوط، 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 هسه يجيك المضغوط وطوط. اموتنك وحيرنك، اموتنك وحيرنك، ولبسنك ونزعنك وحيرنك وموتنك.